من ديما كتقلبي على حلقات ديال ال diamant اللي واتيوك. اليوم جبت لك deux modèles، وحدين ديال الودنين الكبار وحدين ديال الودنين الصغار. وكما كانوا كيقولوا ناس زمان، لبس قدك يواتيك. Le modèle الاول فيه des diamants ronds brillants وفيه des baguettes، وهذا العشاق les baguettes. هاد le modèle هو الكبير، وفي le total ديال les carats ديالو فيه 0.85 carats، يعني انه عامر ب les diamants. Bien sûr la tige ديالو صحيحه، يعني انها ما عمرها تهرس، و le poussoir ديالهم صحيح بزاف وكيلصق، يعني ما عمرك تخافي منه انه يطيح. وهذا le modèle كيبقى ب 25 الف درهم. Le modèle الثاني هو le modèle الصغير وفيه un serti invisible، يعني انه كيبينو بحال حجره وحده من بعيد. Bien sûr هاد le modèle un modèle carré وفيه غير les diamants ronds brillants، وحتى هو بحال le modèle الاول، la tige ديالو صحيحه بزاف و le poussoir ديالو ما عمرك تخافي منه انه يطيح. وهاد le modèle كيجي très élégant في اللبسه ديالو و très discret، و bien sûr الثمن ديالو كيبقى غير ب 9500.